للعلا للعالم. نقسم بالله العظيم مسلمين ومسيحيين أن نبقى موحدين إلى أبد الآبدين دفاعا عن لبنان العظيم، دفاعا عن لبنان العظيم. عشتم وعاش لبنان. منبت الرجال قولنا والعمل في سبيل الكمال. وطني بيعرفني وأنا بعرف وطني، هو اغتنى فيي وأنا بوطني غني. اليوم بدي أقول له للمير مجيد ترتاح روحك مطرح ما هي. عاش الاستقلال. ثورتنا ما بتموت. هيدا هو الاستقلال الحقيقي، هيدا هو استقلال لبنان، هيدا عيد لبنان. وتحية لروح الشهيد علاء أبو فخر اللي ضحى مشان قضيته بدمه قدام ابنه المفجوع. هيدا هو استقلال لبنان، هيدا هو عيد لبنان، لأنه هون هو الاستقلال الحقيقي. مفروض كنا انتفضنا من 30 سنة ما وصلنا لهون. هلا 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 هو لبنان رح يرجع يا حلو. وطني بيعرفني أنا بعرفه. اليوم عيد الاستقلال، كانوا عم بيعملوا استعراضات ومسكرين علينا الطريق. نزلنا اليوم تنحتفل عن جد بعيد الاستقلال كلنا سوا. الاستقلال الحقيقي اليوم اللي بده يبلش من هون، من ساحة الشهداء. هيدي الوطن كله لإلنا وبس. بنته لجبران طويني ما فيها تكون إلا بساحة الشهداء. واليوم أول يوم بنحس إنه رجع لبنان اللي استشهد من أجله جبران. وجايين نفرج كل اللبنانية، بدنا حكومة انتقالية، ما بدنا نضل، بدنا نلاقي حل. أكيد عم تسألوا نحن مين؟ نحن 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 الطلاب. بالشرق كان الليل عمره سنين، ولبنان كان بعتمته غرقان. سياحة بدها بلد آمن، بدها بلد ما فيه فساد. ما بنستسلم، هذا اللي بدي اقول لك اياه. ان شاء الله شو بدهم يحرقوا يحرقوا، بس نحن رح نضل ننزل لانه هيدي ارضنا حبيبي. اذا الهوا وسخ والبحر ملوث كيف بدك تعيش بهالبلد؟ حقوقنا انه فعلا نعيش بانه نشعر حالنا مواطنين. بدل ما يكون عرض عسكري، عرض مدني، عرض مهندسين، عرض اطباء، عرض محامين، عرض ذوي احتياجات خاصة، عرض عمال، عرض اطفائيين. هذا هو الشعب اللبناني العظيم. انا طالب مسرح وما بعرف مثل قدكم. مين هن اللي عم بيمثلوا على الشعب اللبناني؟ صار مبينة يعني انه هن عم بيمثلوا، عم بيماطلوا فينا يعني، بس نحن ما بدنا استقلال جدودنا بقى، بدنا استقلالنا إلنا. والناس خايفاني وصار عنا جيش، والجيش لبناني، وصار السيف عالي والأرز ما بينطال. يا نبع خيال فدا لبنان، لبيك يا لبنان، لبيك يا لبنان. كل صوت سياسي ساكت اليوم هو اللي عم بينشز. ما عم نفقس نحن تفقيس مكانات. هلا هودي ولاد لبنان اللي هن كانوا موجودين وشافوا الغلط بدهم يصلحوه. أنا ما إلي حدا غير الله بس، ولادي بالغربة. أنا بدي أشوف ولادي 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 حاضنتهم بقلبي وببيتي. ما في حدا، لمين مين بدي أحضن؟ يا خضرا يا أم الزمن، يا جبين عالدنيا علي، قلب العلم تاج الوطن، عرواحنا ترابك غلي. وكلهم يعني كلهم، والمنتج واحد منهم. إذا هيك شعب ما بيحبوا يعني ما عاد بيحبوا حدا هن. كلهم يعني كلهم، ونحن واحد منهم كمان، ما في حدا فوق راسه خيمة. اعطونا كرامتنا. بدي اذكر الجيش اللبناني وبدي اقول له نحن ايد بايد معك، وانت عزنا وفخرنا. ما بدنا ننسى وسام حنا منه معنا لانه بدبي. لبنان عن جد بيساع لكل اللبنانيين من دون اي استثناء. عيد الاستقلال بنهاية الامر يعني عيد الوطن. نحن اجتمعنا اليوم وهيدا استقلال الوحدة، استقلال الحب، استقلال اللا طائفية ضد كل هيدا الفساد البشع. يا حضرة النواب صار الخطر على الباب، لا اتفقتوا بتشرين ولا بأيلول وآب. لمين تهدي هالغنية؟ لبناني أنا اخشيني. لكل واحد لبناني، وبعتقد بتزبط كثير هلا اخشيني، لانه بعتقد السلطة خشينتنا كثير. نفذوا مطالبنا وبنرجع بنلتحم كشعب واحد. في ناس عم بيقولوا انه اللي عم بيتظاهروا هن حشاشين ونازلين يبوسوا و و و و و و، شو ردك على هالكلام بالذات؟ نحن مستوانا عالي مثل الأرزة فوق. هي كل واحد لازم باختصاصه يعمل ثورة. كوني أنا بركض بدي أدعم لبنان، بدي أقوي لبنان قد ما فيي. جريتا عون واليوم على الأرض. شو بدي اقول لك؟ ما فهمت. اذا انا شو بتعمل لعائلتي اذا متت من الجوع؟ كمان حقوقي مش من حقوقهم؟ مش هن عم بيطالبوا بذات الحقوق؟ فاذا ما بنختلف نحن. يعني minimum يكون عندنا طبابة، minimum يكون عندنا فرص عمل، minimum انه نتخلص من الفاسدين يلي بالدولة، minimum يعني ابسط الاشياء. شو بتقولي بحركة للبنان؟ أنا بقول للبنان إنه كثير مهم نضلنا كلنا سوا وننتبه على كل أفعالنا وننتبه على الطبيعة. العالم اللبناني مسيطر على كل شيء. إن شاء الله هن بيفرطوا وبحسوا بدمعتنا. بروحك وبفيت شلوحك يا شاهد، بروحك وبفيت شلوحك. عم قولك السياسية بيعرفوا الكعكة؟ بياكلوا كعك أو ما بياكلوا كعك؟ هدول بدهم شيء برجوازية، بدهم شيء على الخالص بيجيهم جاهز للبيت، ونحن الفقراء بناكل كعك وبنقول الحمد لله. One way ticket كلهم، يعني كلهم. Your wish للبنان شو هو؟ انه نتوحد كلنا كرمال مصلحة الوطن. أنا اليوم هون لطالب بوطن سيد حر مستقل. سياسيين بلدنا نحن عملناهم، ولو شو ما عملوا ما فيهم يحتلونا، بالنهاية هن موظفين لخدمة الشعب. إذا كنا عم ننزل 500,000 رح نكون اليوم مليون. ما بدنا بقى نعيش بالإقطاعية والجيل اللي بيورد جيل سياسي ما إلها عازة عفني. نتمنى إنه ما يروح تعب هالعالم كله على الفاضي ويصير في حل يا رب. كلن ينزلوا، ما عملوا لنا شيء. طيب وانت حرامية حرامية. هلا بدنا نعمل استقلال نحن اليوم. سيف عميلنا والزند لبنان غيب ومنرجع. الصناعة اللبنانية اليوم بلا دعم الدولة اللبنانية ما عندها شيء. مدام هيدي الركوة صار لها رمزية جديدة. بطلت للقهوة من زمان، قرفوني القهوة. طناجر طناجر اليوم هيدي مش مزحة، حلهم يسمعونا بقى. أنا بفتخر إنه عم شارك باحتفال الاستقلال، من نحن وصغار معودين بس نقعد ورا التلفزيون، هالمرة نحن موجودين بساحة الشهداء. عيد الاستقلال، ونحن درسنا هندسة لنعمر مش لندمر.